صباح الخير من قلب الطبيعة وفي الصباح الكتير بكير. معكم أسامة صبيح ضمن مشروع نفيدو، واليوم مجاورتي حتكون عن رصد الطيور المهاجرة ومن بيت جالا والمخرور تحديدا، واللي يعتبر إرث بيئي عالمي ضمن تصنيف اليونسكو. مغامرتنا راح تكون مع جمعية طبيعة فلسطين اللي بتعتني بالبيئة والتنوع الحيوي. راح نشوف خلال هذا الفيديو مجموعة من المعلومات الجديدة عن الطيور بشكل عام، سواء المهاجرة أو طيور فلسطين. فبدأنا بتجهيز عدتنا لنبدأ عملية رصد الطيور. تفضل احكي لنا لمحة عن طيور فلسطين. طيور فلسطين بشكل عام يمكن تقسيمها لقسمين رئيسيين. الطيور اللي بتفرخ بفلسطين أو هي طيور مقيمة، وطيور زائرة صيفا ومفرخة صيفا. الطيور المقيمة هي الطيور اللي ما بتهاجر، متواجدة على مدار السنة بفلسطين. أما الطيور المفرخة صيفا هي الطيور اللي بتجينا من مناطق تانية ببداية الربيع، بتتم عملية التفريخ ورعاية الصغار لحد ما يوصلوا لمرحلة إنهم قادرين يكملوا طريقهم وهجرتهم لمناطقهم الأصلية. الطيور الغير مفرخة اللي بتتواجد بفلسطين هي يعني ممكن نقسمها لثلاث أقسام رئيسية. القسم الأول هي الطيور المهاجرة، القسم الثاني هي الطيور الزائرة شباعا، وفي عنا القسم الثالث هي الطيور النادرة أو الطيور اللي بيتم مشاهدتها بشكل مختلف عن الأنواع الثانية. بمعنى آخر ممكن نشوف أنواع في هاي السنة، ولكن ممكن كمان 10 سنين إحنا ما نقدر إنه نشاهدها. ومن هون إحنا بنبلش بوقت الطيور. طبعا بنحاول نسمع الطير، نحاول نحدد نوعه وموقعه، وكمان نشوفه بالتلسكوب أو بالنظور حتى نتأكد نوع الطير. عم بنحاول نلقط عصفور الشمس الفلسطيني والعصفور الوطني لفلسطين. سمعنا صوت الذكر والأنثى صح؟ سمعنا صوتهم اثنين، فبنحاول هينا شغالين لنلتقطهم. وخلال عملية الرصد شفنا الشحرور الإراسي أو البلاك بيرد، ورصدناه من خلال التلسكوب صورناه. شو اسمه هذا الطير؟ هذا بنسميه احنا الشنار، تشكر باللغة الإنجليزية. الهجرة عنا بتتم مرتين بالسنة، في عنا الهجرة الخلفية اللي بتبلش تقريبا في أواخر شهر 8 وبتستمر لغاية شهر 11. طبعا ناهيك عن الهجرة الخلفية. وفي عنا الهجرة الربيعية اللي هي بتبلش ببداية الربيع، ونحكي عن حوالي آخر شهر 2 وبتستمر لحوالي منتصف شهر 5. الطيور اللي بتهاجر بالخريف هي الطيور اللي بتجينا من أوروبا وغرب آسيا، وبتهاجر عبر فلسطين لأفريقيا. بفترة الربيع بتبلش الطيور تهاجر من أفريقيا وبترجع لأوروبا وغرب آسيا. نرصد هاي الطيور باستمتاع بجمالها وفكرة الهجرة وزخم الهجرة الموجود بفلسطين، لأن فلسطين تعتبر أو موقع فلسطين من الهجرة الطيور، حيث تعتبر فلسطين من المناطق المهجرة للهجرة لأنها تقع على ثاني أهم مسار. نمشي أنا لازم أتبع خطواتي. أكلنا من نبتة الزعرور، هي نبتة فلسطينية من الطبيعة الفلسطينية الأم. شوفوا عش جوارح بين الصخور. وجود النباتات والحشرات والطيور والحيوانات على كوكب الأرض لا تقل أهمية عن وجود الإنسان. فإذا الإنسان بده يعيش سنين أطول على كوكب الأرض لازم يحافظ على هاي الخيرات اللي ربنا منحنا إياها. هيك ممكن تنهينا مجاورتنا في رصد الطيور المهاجرة في منطقة المخرور ما بين بيت جالا وبيت تير، اللي هي إرث بيئي عالمي
كانت تجربة جميلة جدا. تعرفنا على الأدوات اللي بيستخدموها في رصد الطيور، أنواع الطيور، كيف الآلية اللي بنرصد فيها الطيور، كيف نحافظ على هدوءنا وإحنا في الطبيعة عشان ما نأذي الحيوانات موجودة فيها.